السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد الدرس ديال الماس اللي هو الهندسه الفضائيه. بالنسبه لهذا الدرس فهو 100% تيبغي المخيله ديالكم، يعني ضروري انكم خصكم تخيلوا معايا اليوم شويه، لان ما عندناش كلشي في المستوى. حنا عارفين دائما الماس كنقراو في المستوى يعني عندكم طول عرض فقط. دابا غيدير بعد اخر، طول العرض، والبعد الثالث اللي هو بعد الارتفاع مثلا. اذا عندنا الطول والعرض والبعد الثالث اللي خارج هنا. وطبعا حنا باش نمثلوه ما يمكنش اننا نمثلوه بهذا الشكل. ها هو مثلا عندنا البعد الاول، البعد الثاني، ها البعد الثالث. اذا هذا ما يمكنش يتمثل. هنا فاش تنبغيو نمثلوه ميل، يعني تنديروا ليه مثلا بهذا الشكل. اذا هنا فاش تنمثلوه خاصكم انكم تخيلوا. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو المستوى. كل جوج المستقيمات متقاطعين كيحدوا لكم مستوى، يعني المستوى هو واحد السطح ياك. اذا هنا غادي عليكم اول حاجه غنشوفوا هذا الشكل مثلا، هذا الشكل اللي عندنا فعندنا فيه ابعاد كاملين. هذا شنو هو؟ هذا متوازي اضلاع. اول حاجه غادي نبدا معكم، نبغيكم انكم تضبطوا معايا كيفاش تنحطوا الحروف ا ب س د. بالنسبه لهذا الشكل اللي رسمت، بالنسبه للقاعدتين ا ب س د او اف جي اش، القاعدتين عباره عن مربع، الوجوه كلها عباره عن مستطيلات. ردوا معايا البال، فاش نحطوا الحروف تنحطوهم بلا ما تنحركوا صبعنا، يعني ماشي دير ا بي وتجي هنا تحط ليا سي، لا تبع ليا الاضلاع ا بي سي دي. مزيان. ملي غتمشي للقاعده الثانيه اللي مقابله معاها، البلاصه اللي بديتي منها في الاول غادي تبدا في القاعده الثانيه. اذا ا هنا ندو او اف، ماشي كي او اف، لا او اف جي اش، يعني كتمشي بنفس الترتيب. مزيان. هنا نرجع لكم جينا نشوفوا المستويات. عندنا بزاف المستويات. فالمستوى او اف جي اش هذا مستوى. عندنا هذا المستوى الاخر اللي هو بي سي جي اف. عندنا المستوى الثالث اللي هو ا بي سي دي. عندنا هذا المستوى الثالث الرابع اللي هو ا او اش دي. عندنا هذا المستوى اللي مقابل معايا اللي هو دي سي جي اش. كاين المستوى اللوراني اللي هو ا بي اف او. يعني هنا عندنا مجموعه من المستويات. اول حاجه غادي نبداو فيها دابا، حنا ملي عرفنا شنو هو المستويات غنشوفوا التعامد ديال المستقيم مع مستوى. هانتوما غادي عليكم تعامد مستقيم مع مستوى. باش يتعامد لكم مستقيم مع مستوى خاصكم جوج شروط. خاص هذا المستقيم يكون عمودي على جوج المستقيمات ضمن هذا المستوى تتقاطعوا كاملين المستقيم ودوك المستقيمات في نفس النقطه، يعني يكون عمودي على المستقيمات في نفس النقطه. اذا هانتوما اش تقصد بهذه الهضره؟ يعني باش يكون مستقيم عمودي على المستوى اشنو خاصنا؟ خاصو يكون عمودي على مستقيمان ضمن هذا المستوى في نقطة. خاصو يتعامد عليهم في نفس النقطة. ناخذ مثلا مثال. انا مثلا غنجي نقول لكم بين ان ناخذ سؤال تطبيقي باش نقدروا تشوفوا كيفاش تبرهنوا لنا على التعامل. نجي نقول لك بين ان المستقيم AE عمودي على المستوى EFGH. اجيو معايا الشكل اللي غادي عليكم. فين هو المستقيم AE؟ ها هو. غادي ندير لكم بلون مغاير. ها هو. بغيت نبينو انه عمودي على هذا المستوى. ردوا البال. بغينا نبينو انه عمودي على المستوى اللي درت لكم مخدش. كيفاش غادي نبينو؟ خاصني نبين ان هذا AE عمودي على جوج المستقيمات في هذه القاعده التحتانيه. هانتوما عاودوا تخيلوا معايا هاد المتوازي
الأخضر. هاد الفاصل اللوراني اللي هو A B E F عبارة عن ماذا؟ عبارة عن مستطيل، ياك؟ هذا مستطيل A B F E تساوي الشكل كله، خذوا لي غير هذا عبارة عن مستطيل. إذا كيفاش غادي تكون هاد جوج المستقيمات؟ 100% متعامدين A E و E F. مزيان، خذوا لي هاد الفاصل تاع الجنب هذا A E H D. نعاود A E H D. اش غيكون؟ تا هو مستطيل. الا كان مستطيل كي غيكون هاد A E مع E H؟ تا هو غيكون عمودي. غير هو ما تيبانش لنا التعامد بحكم انه ميل، ولكن الا خدينا متوازي المستطيلات مقاد يعني على شكل مجسم، هذا غيكون مستطيل وغادي يبان لنا ان كاين هنا تعامد. اذا هنا في البرهان كيفاش غادي نجاوبوا لهم؟ غادي ناخذوا المستطيلات اللي عندنا، نديروا لدينا ناخذ المستطيل الاول اللي هو A B F E. لدينا A B F E. و ناخذ المستطيل الثاني اللي هو A E A E H D. مالهم؟ مستطيلان. وإذا كانوا مستطيلان غيعطيونا التعامد، ومنه A E عمودي. هنا غندير لكم في A B E H غنلقاو ان A E عمودي على E F. نمشيو لهاد الثاني A E عمودي على E H. A E عمودي على E H. هنا نرجع لكم رديتو البال فاش نقولوا في نفس النقطة. هاي النقطة مشتركة فيهم كاملين. هاد النقطة E تنتمي للمستقيم E F، تنتمي للمستقيم E H، تنتمي للمستقيم A E. يعني نقطة مشتركة ما بين المستقيمات اللي في المستوى وما بين المستقيم العمودي على المستوى. إذا هنايا خدينا بينا التعامد على مستقيمات. إذا هنا مجرد ما تحطوا لنا الشروط أن A E عمودي على مستقيمان ضمن المستوى، إذا فهو عمودي على المستوى. غنديرو بما أن E F و E H ضمن المستوى E F G H المستوى نديرو بين قوسين، فإن A E عمودي على المستوى E F G H. إذا هنا الله يرجع لكم باش نبينوا أن مستقيم عمودي على المستوى خاصني نبين أن المستقيم عمودي على جوج المستقيمات ضمن المستوى، ومنه فإن المستقيم عمودي على المستوى كله. مزيان، هنا الله يرجع لكم بينتوا لي مستقيم عمودي على المستوى. وإلا جيت قلت لكم هذا السؤال بين أن A E عمودي على E G، انتبهوا ليا وردوا بال معايا مزيان. بغيتكم تبينوا لي أن A E عمودي على E G، تيبان أنه ماشي عمودي عليه، أن هذا ميل وهذا طالع بحركة. ولكن اللي نبغيكم تعرفوا أن إذا كان مستقيم عمودي على مستوى فإنه عمودي على جميع المستقيمات ضمن هذا المستوى المارة من هذه النقطة. ردوا البال، خاص الشرط ديال النقطة. دابا خذ لي انت أي مستقيم ماشي غير أو جي ما عرفت خذ لي أي مستقيم مارك من راه عمودي على A. إذا كل مستقيم عمودي على المستوى فهو عمودي على جميع المستقيمات ضمن هذا المستوى المارة من النقطة E. متفقين؟ إذا هانتوما راجع لكم باش نبين أن هذا التعامد، وهذه كتحط بزاف في الامتحان، باش نبين أن هذا التعامد خاصني نقول لدينا A E
عمودي على المستوى EFGH. ولدينا EG، هذاك المستقيم اللي خديتو ليه ضمن المستوى، ضمن، هذا هو الرمز ديال ضمن المستوى EFGH. إذا كان مستقيم عمودي على المستوى وعندكم مستقيم آخر ضمن ذاك المستوى، تعامد ضمن تعطيكم التعامد، فإن أو منه التعامد وضمن تعطيكم التعامد، وتنديروا AE عمودي على EG. بسيطه بزاف باش نبينوهم انهم متعامدين. حنا راه الا كان عمودي على المستوى راه هو عمودي على جميع المستقيمات ضمن هذا المستوى، شي حاجه اللي بسيطه بزاف. اللي بغيتكم تعرفوا اولا الفقره الثانيه اللي عندنا من غير هذا التعامد ديال مع المستوى، عندنا التوازي. هانتوما ديالكم باش نبين مثلا المستقيم AB يوازي المستوى EFGH، يكفي انه يوازي لكم مستقيم واحد. شي لا وازي لكم مستقيم واحد راه تيوازي المستوى. مثلا الا خدينا AB يوازي EF، اذا AB يوازي المستوى EFGH، يعني تيوازي المستوى كله هو صافي. هانتوما راه عليكم غندوزو دابا لواحد الخاصيه مهمه اللي هي الاساس اللي غتبقاو خدامين عليه في الهندسه الفضائيه، اللي هي مبرهنه بيثاغورس في الفضاء. فمبرهنه بيثاغورس تتبقى صالحه باننا نخدموا فيها في الاشكال في الفضاء، يعني نقدروا نخدموا بها هاد الاشكال اللي كيكونوا في الفضاء. كيفاش غادي نطبقوها؟ بسيطه بزاف، غادي نخدموها بشكل عادي جدا. هانتوما غادي عليكم غادي نخليونا حنا خدامين في نفس الشكل ديالنا، غير حنا ما نبقاوش خدامين فيه او خدامين نخدموا فيه كله. غنزيدكم مثلا غير بعض المعطيات، نعطيكم مثلا ان حنا عارفين ان القاعده عباره عن مربع، غنعطيكم بان الضلع AB مثلا ناخذ فيه 4 سنتيمتر، يعني الا عطيتكم 4 يعني هذا 4 كلشي الاضلاع تاع القاعدتين غيكون فيهم 4. وناخذوا هاد الارتفاعات، ناخذوا مثلا AE ناخذوا فيها مثلا 6 ياك. هانتوما غادي عليكم غنجي انا ونقول لكم احسب، هانتوما ردوا معايا البال، احسب المسافه. وشوفوا المسافه اللي ناخذ اجي، بغيتكم تحسبوا لي هاد المسافه اجي. ردوا البال، غادي نديرها بخط مسنن باش تبان لكم. هنا غادي عليكم اغلب الحالات فاش يكون التمرين تاع الهندسه الفضائيه يقول لكم احسب المسافه، هفرجكم غادي تحسبوها ليا بفيثاغورس، يعني تقلب ليا انا على اجي في واحد المثلث اللي يكون قائم الزاويه. فين هو المثلث القائم الزاويه؟ حنا بحال كنا من بدايه الدرس وحنا تنبنيو في هذا التمرين. شوفوا غادي عليكم اشنو قلنا على AE، عمودي على القاعده EFGH، وبالتالي فهو عمودي على EG. اذا اشنو هانتوما تقولوا لي غادي عليكم اش غنقولوا على المثلث AEG؟ هذا المثلث AEG غيكون لكم قائم الزاويه هنا في الزاويه E، لان عندكم ضلع بحال هكا والضلع الاخر مقابل معاه بحال هكا، واخا مايل غيبقى عمودي عليه، شوف هو عمودي والضلع الاخر. اذا فهنا كاين عندنا تعامد. اذا هنايا غادي عليكم باش نحسبوا اجي نعتبروا مثلث. اذا نعتبر اولا نديرو لدينا، هانتوما غادي لكم لدينا AE عمودي على EG. وهنا غادي عليكم جاوبنا عليها في البدايه السؤال اللي كان قبل، AE عمودي على EG، ومنه AEG مثلث قائم الزاويه في E.
الا كان قائم الزاويه من حقك انك تطبق فيها مبرهنات فيثاغورس. اذا هنايا نعطيكم بتطبيق مبرهنات فيثاغورس نجد ان هنا نرجع لكم بالنسبه لنرجع لكم الهندسه الفضائيه. مبرهنات فيثاغورس في الفضاء تنديروا المبرهنه المباشره والعكسيه. تطبيق مبرهنات فيثاغورس هنايا تنهضر على مبرهنات فيثاغورس المباشره. نجد ان وهنا نرجع لكم طبقوا مبرهنات فيثاغورس. حنا عارفين ان مربع الوتر اللي هو اجي، الوتر هو اللي مقابلنا مع الزاويه القائمه، تساوي ليا مجموع مربعي الذراعين الصغار AE و EG. AE زائد EG. اذا هنايا حطينا المبرهنه مزيان. المشكله اللي تبقى ليا AE انا عارفاها هي عطاوها ليا 6، قالت لي EG خصني نحسبها. هنا EG غنوقف ونخلي المبرهنه ديالي نديرها انا في اطار ونمشي نحسب EG. هادي نحسب EG. هنا نرجع لكم EG انا خصني نمشي نقلب عليها عاوتاني في مثلث اخر اللي يكون قائم الزاويه. انتم نرجع لكم ردوا البال القاعده قلنا عباره عن مربع، يعني هاد الزاويه كي دايره قائمه 100%. هادي ياك مادام مربع هاد الزاويه راه قائمه. انا ناخذ المثلث HEG ونطبقوا فيه عاوتاني مبرهنات فيثاغورس ونحسبوا EG. اذا بتطبيق مبرهنات فيثاغورس بالمثلث ماشي مشكل، نقدروا ناخذ المثلث HEG ولا FEG بحال مادام مربع HEG قائم الزاويه في H ونطبقوا المبرهنه ديالنا. حنا اش عندنا EG أس 2 اش تساوي مجموع مربعين الذراعين الاخرين EH او كاري زائد HG او كاري. هنا نرجع لكم نعوضوا EH شحال عندنا؟ ها هي عندنا 4 أس 2 زائد حتى هذا نفس الشيء لانه مربع. اذا عندنا 16 زائد 16 هي 32. من هنا نرجع لكم غنقولوا لقينا EG شحال تتساوي جذر مربع 32. هانتوما من عندكم الحق هانتوما راه بغيتو واحد الحاجه ردوا البال معايا الوحدات، ضروري تبقاو تكتبوا الوحدات، ردوا معاهم البال. نرجع لكم هنايا ما بغيتش نبسطها لانني محتاجاها انا سنرفعها اس 2. بغيتو تبسطوها ماشي مشكل، راه هي 16 جوج تخرج لنا 4 يعني 4 جذر مربع جوج ماشي مشكل. غير هو الجذر ممكن تخليوه بحال هكا ما درنا حنا رفع مبرهنات فيثاغورس. هو دابا نرجع لكم نعوض هذه هنا، نعوض نسمي هاد العلاقه واحد، نعوض EG في العلاقة واحد ونعوضو. هيا AG أس 2 اش تساوي ليا؟ تساوي ليا AE أس 2 عندي ها هي 6 EG أس 2 ها هي عارفاها انايا هي جذر مربع 32. وهنا ردوا البال علاش قلت لكم بلاش ما تبسطوها لانها رافعه اس 2 ويطير لها الجذر. غتعطيني هي 36 زائد 32 اللي هي 68. اذا هنا لقينا اجي تساوي جذر مربع 68 سنتيمتر. بغيتو تبسطوها ماشي مشكل. اذا هنا نرجع لكم راه بسيطه مبرهنات فيثاغورس
في الفضاء لان تكون واضحه لينا. خاص غير يبان لنا التعامل، ومن حقنا ان نطبقوا مبرهنات فيثاغورس المباشره ونطبقوا حتى مبرهنات فيثاغورس العكس. يعني لو بغينا نبرهنوا على عندنا القياسات وبغينا نبرهنوا على المثلث قائم الزاويه. هاد الدرس على الهندسه الفضائيه ما عندكمش فيه غير التعامد ومبرهنات فيثاغورس، عندكم واحد الحاجه اللي مهمه جدا غتنتبهوا لها ديالكم واللي هي اخر فقره في الدرس، اللي هي التكبير والتصغير. فهاد الاساس تاع هاد الهندسه الفضائيه ديما تيعطيوكم الشكل، اما انهم تيكبروه او انهم تيصغروه، وتيكون عندكم واحد المعامل ديال التصغير، يعني بشحال تكبروه اولا بشحال تصغروه. مثلا حنا ناخذ مثال بسيط، وهذا الشيء باقي غادي نعاودو بحال نوضحوه مزيان ملي نديرو ان شاء الله التمارين. حنا غادي نشدو هذا الشكل ياك، وغادي نجيو قدامه وغنرسم لكم شكل اخر واللي غادي يكون بحالو ولكن مصغر، غادي نصغروه. اذا هانتوما لاحظوا معايا هنا درنا صغير، فهذه كان فيها 4 رجعتها انايا فقط 2، واللي كانوا فيها 6 رجعنا فيها 3، يعني بحال صغرنا بمقدار النصف. يعني الا خدينا هذا تم التصغير ديالو، ولا خدينا من هذا الشكل فتم التكبير ديالو، يعني ماشي مشكل. الله يرضي عليكم هذا الشيء ما يمكنش انا يكون واضح الا في التمارين. هنا الله يرضي عليكم بغيت نوريكم واحد الحاجه اللي هي العلاقه. لاحظوا معايا شنو العلاقه اللي عندنا ما بين الضلع ا بي والضلع ا بريم بي بريم. فالضلع ا بي هو التكبير ديال الضلع ا بريم بي بريم. اذا هانتوما الله يرضي عليكم فاش تكون عندنا هاد العلاقه اش غادي تكون؟ ا بي تساوي ا بريم بي بريم في نسبه التكبير، يعني شحال من مره غنكبروا باش ا بريم بي بريم يولي ا بي. مثلا حنايا كانت عندنا النسبه ديال التكبير بشحال تيكبر بجوج. اذا هذه الله يرضي عليكم فهذه نسبه التكبير، يعني بشحال كبر الشكل. نسبه التكبير كانت عندنا لو دوبل، تندوبلو كلشي. اذا هنا كانت عندنا 2. هنا غنعطي لكم هادو بالنسبه للاضلاع، ولكن الا كانت عندنا المساحه، فمساحه مثلا القاعده ا بي سي دي فهي تساوي المساحه ديال القاعده ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم، يعني الصغيره، ولكن مضروبه في النسبه ديال التكبير، ولكن اس 2. ردوا البال، المساحه كنضربوها في اس 2. انتبهوا معايا. وإلا بغينا الحجم ديال الشكل كله اللي هو ا بي سي دي او اف جي اش، فتساوي الحجم ديال ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم او بريم اف بريم جي بريم اش بريم، ولكن مضروب، هانتوما غادي لكم هنا بيناتهم الضرب، مضروب في ك اس 3 في نسبه التكبير اس 3. هذه العلاقه ديال الحجم. صافي. اذا هنا الله يرضي عليكم فنسبه التكبير او نسبه التصغير بحال على حسب نتوما اش عندكم. اللي عندنا نسبه التكبير فالضلع الصغير تنضربو في النسبه مباشره تاع التكبير. عندكم المساحه تندير المساحه الصغيره في النسبه اس 2. عندكم الحجم غندير الحجم الصغير في النسبه اس 3. ولكن الا عندكم نسبه الصغير تديروا الكبير هو اللي تضربوا في النسبه ماشي الصغير. صافي. هانتوما الله يرضي عليكم هادشي غادي يكون اوضح وباين اكثر في التمارين ان شاء الله. ومباشره من بعد هذا الفيديو غادي نوليو الرياضيات نخدموا امتحانات جهويه باش نشوفوا كيفاش تيكونوا. شكرا على الانتباه ديالكم.